السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حمين في فورماسيون جديدة في درس جديد. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لو فريم ورك سبرينغ ou bien سبرينغ بوت. سي با لا ميم شوز. غادي نحاولوا نشوفوا شنو هو الفرق بيناتهم. غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش كنديروا لا كرياسيون اي سيتاب ديال لونفيرونمون ديالنا. ابخي ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا هيلو وورد سبرينغ بوت. على بركة الله. أول حاجة غادي ديرو غادي تابوناو، غادي تخليو تكليكيو على جيم، حيت هاد الفورماسيون فريمون ميريت فوتر اتونسيون. على بركة الله. أول حاجة قلنا غنديرو هو السيتاب ديال لونفيرونمون. سبرينغ كريا واحد لوتي جديد كي سابيل لو سبرينغ تولز اللي كان ديجا انتيغري في اكليبس، مي ماتون on peut l'intégrer directement soit sur Visual Studio Code soit sur Eclipse. Mais pour l'installer, il suffit انكم تجيو لspring.io، تجيو لتولز، وهنايا كتانستاليو على حساب لو سيستم ديكسبلوطاسيون ديالكم. كاين لينكس، الماك اند ويندوز. كتيليشارجيه، عارفين ديك القضيه ديال سويفون سويفون سويفون، على فان كيجيكم واحد لونفيرونمون بحال هذا، كتكليكيو عليه هوب كيعطيكم الانترفاس ديال اكليبس. باش تكريي ان بروجي سبرينغ بوت، كليك دروا، نيو، سبرينغ ستارتر بروجيكت، كتكليكيو، كتخرج لكم واحد لا فينيتر بحال هادي، كتعطيو لو نون ديال لو بروجي. هاد العجب غادي نتخليه وغادي نشرحو ان شاء الله في لو بروجي مافن. هنا كديروا لو باكيج ديالكم. انا لو باكيج درت ليه com.abdelkalak.benhoumin نيكست. غادي تجيو هنايا نورمالمون سي بور شوازير لي ديبوندونس كون فا يوتيليزي ان شاء الله. غادي تجيو الويب، عندكم سبرينغ الويب، حيت نورمالمون غادي نيتيليزيو لي روكيت اكسيتيرا اتش تي تي بي. دونك خصنا سبرينغ ويب وخصنا ريست ريبوزيتوري. دونك هاد لي دو كاينين في ويب. نشوفوا لي تيست لحد الان. هادي لا بارتي تيست ما غاديش نخدموا بها، دونك غادي نمشيو ديريكتومون لاس كيو ال. غادي نتشوازيو اش 2 داتابيز. غادي نشوفوا اشنا هي اش 2 ان شاء الله في الدرس الجاي. وغادي نشوفوا وغادي نديرو ماي اس كيو ال درايفر. نورمالمون لي دو درايفر pour accéder à la base de données. H2 c'est pour la base de développement qui est en local et MySQL c'est MySQL. Et غاديو عاوتاني الديفلوبر تولز. نورمالمون غادي نتكوشيو سبرينغ بوت ديف تولز. هاد سبرينغ بوت ديف تولز اش كيعطينا لا بوسيبيليتي ان لو كومبيلاتور يديتيكتي لي شونجمون ويدير لو رافريشيسمون دون مانيير اوتوماتيك. وكاين لون بوك اللي ديجا درت عليها كور، دونك تشوفوها ان شاء الله بالا سويت، شوفوها في الكور الجاي. دونك لحد الان كملنا. كديروا فينيش كيعطيكم واحد لو بروجي. هذه هي لا ستركتور ديالو. دونك انا حاولت نكري ديجا بروجي باسكو il prend du temps ياك pour récupérer en fait les dépendances. حيت ملي كتشوازي لي ديبوندونس كياخذ un peu du temps surtout الا كنتي غتيوتيليزيهم لا بروميير فوا. دونك انا بور موا ça génère un peu du problème. هذاك الشيء علاش انستاليت عاوتاني هاد لوتي وسيبريميت كاع لو دوسيي .m2 ديال مافن وعاودت درت لانستالاسيون. دونك سا برون دي طون. داكشي علاش حاولت نشرح لكم لي زيتاب بحال هكا سو فورم دي بوين. دونك كيعطيك واحد لاركتيكتور ديال ان بروجي ويب سامبل. عندك سورس، عندك المين. لا ديفيرونس انه هاد المره كتجيك في المين كتجيك واحد لو دوسي كي سابيل ريسورس. هادي هي لا ديفيرونس. ريسورس اش فيه ستاتيك تمبليت. هادو لحد الان statique c'est pour le code accessible via l'URL etc c'est public. Et les templates c'est normalement pour les vues. غادي نحاول نشوفوا ان شاء الله en détail les statiques et les templates. OK, le fichier de configuration ديال Spring هو application.properties. هنا كنديروا par exemple الا بغينا نموديفيو le numéro de port par exemple le serveur port وكدير دو بوين وكتعطي par exemple 90 80 etc. دونك لحد الان حنا ما غادي نموديفيو فيه والو، ما عندناش اونكور دي كونفيغوراسيون افير، مي ان شاء الله غادي تكون في لا بارتي لا باز دو دوني غادي نحاولوا نكريو اون كونفيغوراسيون اكسيتيرا. دونك اللي خاصكم تعرفوا هو انه ابليكاسيون با بروبرتيز سي ان فيشي دو كونفيغوراسيون ديال لابليكاسيون سبرينغ. وكاين بون اكس ام ال هذا بور مافن. اش غادي نشوفوا فيه ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا غتلقاو انه ديجا ريكوبيرا ليا لي ديبوندونس اللي شوازينا في الاول. دونك هذا هو لو بوت ديال داك ستارتر بروجيكت حيت كيفاسيليتي لينا هاد لا بارتي.
دونك اشنا هما لحد الان اشنا هو سبرينغ بوت. سبرينغ بوت باش نشرحو خاصكم ضروري تكونوا فاهمين واحد دي نوسيون اللي خاصهم تكونوا شادينهم. اول حاجه هي لانجيكسيون دو ديبوندونس. ثاني حاجه هي لانفيرسيون دو كونترول. ثالث حاجه هي الار ا دي، ça veut dire rapid application development. ورابع حاجه هي stand 1. اي واحد ما فاهمش بور موا هاد لي 4 ديفينيسيون راه ما فاهمش ديجا سبرينغ بوت اشنا هو ولو فريمورك سبرينغ. حيت اشنا هو سبرينغ كاين الناس اللي ما كيفرقوش ما بين سبرينغ بوت وسبرينغ. سبرينغ هو لو فريمورك اللي جانا في الاول. دونك اش درنا ليه بور فاسيليتي لي شوز؟ جبنا ليه واحد لو اتش تي تي بي، واحد لو سيرفور اتش تي تي بي انتيغري سوا تومكات soit JIT. Alors, ce sont des serveurs ou bien des conteneurs web. Où il y a les fichiers de configuration soit via l'XML, soit via les annotations. Donc, هادشي كامل هو Spring Boot. نتمنى انكم دابا فهمتوا. Spring Boot راه ماشي هو Spring. Spring Boot راه كيساوي Spring plus un serveur ou bien un serveur HTTP ou bien conteneur web intégré plus des fichiers de configuration soit via l'XML soit via l'annotation. هذا هو le Spring Boot. نتمنى انكم فهمتوا دابا لا ديفيرونس بيناتهم. مي اشنو هو Spring؟ Spring هو واحد لو فريمورك léger. Pourquoi léger؟ حيت جا pour faciliter la programmation des applications pour les entreprises ou bien destiner les entreprises. حيت قبل كان عندنا le GB. Le GB c'est un framework ياك اللي كاين في l'architecture J2E. Spring non. ملي كندويو على J2E ou bien JEE ما كندويوش على Spring. Donc هادو ce sont les questions اللي كيكونوا pièges وبنادم ما كيعرفش ليهم. Donc EGB c'est entreprise de Java Bean. C'est un framework normalement qui utilise plusieurs protocoles comme le LDAP, GMS. Ce sont des outils. Le LDAP c'est un annuaire, Java Messaging Services. Normalement c'est un domaine بوحدو le GB اللي غادي نحاولوا ان شاء الله نشوفوه. ولكن كان مشكل. اشنا هو المشكل انه lourd بزاف. Donc pour résoudre هذا le problème, جانا le Spring et le Spring Boot par la suite qui est un framework léger. C'est un framework léger qui se base sur l'injection de dépendance. Mais maintenant, il y a l'injection de dépendance. L'injection de dépendance, il y a le fait qu'il y a le protocole ou bien le framework se charge d'instancier des objets d'une manière dynamique. يعني انت ما تحتاجش دير par exemple عندي انا une classe qui s'appelle personne. Donc le développeur اللي كيدير par exemple new person. Donc le Spring اش كيقول لك انت ما تكرييش ليا ما ديرش ليا لانستانسياسيون بحال هكا. دونك il suffit انك دير باغ اكزومبل واحد لا نوتاسيون كي سابيل اوتو وايرد ياك غدير هاد لا نوتاسيون انا غنمشي انستانسيي لك لوبجي. دونك il suffit انك دير ديك لا نوتاسيون و سبرينغ اللي كيتكفل انه انستانسيي لك لوبجي ويانتيغريه لك. دونك انت ما تبقاش محمق راسك مع لانستانسياسيون اكسيتيرا هو اللي كيجيري هادشي. هذا سي لانجيكسيون ديبوندونس. مي كيفاش كيدير ليها؟ كيفاش كيدير هذه القضيه؟ كيتبازا على واحد الحاجه سميتها لانفيرسيون دو كونترول. مي اشني انفيرسيون دو كونترول؟ لانفيرسيون دو كونترول الا كنتي باغ اكزومبل مكري اون انترفاس ou bien une application Java simple, le développeur qui se charge انه يجيري كاع لو سيكل دو في ديال كاع لي زوبجي اللي كاينين في لابليكاسيون. يعني ملي كندير انا بيرسون بي باغ اكزومبل ايتيغال ا نيو بيرسون يعني لو ديفلوبور كي سو شارج انه يدير ليها par exemple la création etc. Donc le développeur il qui contrôler l'application. Par contre Spring non. Spring كيقول لك شوف حنا كندويو على l'inversion de contrôle, ça veut dire le développeur se charge de faire quelques tâches et même l'application, ça veut dire le framework Spring se charge de faire d'autres tâches. هذه هي l'inversion de contrôle. يعني بحال مره كتاخذ حتى الكونترول ديال لابليكاسيون مره كناخذ انا لو كونترول ديال لابليكاسيون. دونك لحد الان شفنا هاد لي دو ديفينيسيون. دابا بقات لينا الار ا دي. الار ا دي هو لو بوت اللي جا عليه سبرينغ اللي هو رابيد ابليكاسيون ديفلوبمون. ça veut dire le développement d'une application rapid application development. donc اشنا هو لو بوت؟ لو بوت هو انه لو سبرينغ بوت كي contient واحد لونسومبل ديال لي انترفاس واحد لونسومبل ديال لي ميثود اكسيتيرا اللي غادي نشوفوهم pour faciliter هاد la partie de la programmation pour les entreprises et pour rendre la programmation vraiment rapide. وكيتبازي على واحد الحاجه هذا كيتبازي بدورو ار ا دي كيتبازي على ستاند 1.
دونك اشنا هي ستاند وان ابليكيشن؟ ستاند وان ابليكيشن هي واحد لابليكاسيون اللي فيها كل شيء. وملي كتعقلوا انني فاش شرحت لكم سبرينغ بوت اش قلت لكم فيه لو بروتوكول، فيه لو اون فيت لو سيرفور، فيه لي فيشي دو كونفيغوراسيون اكسيتيرا، فيه لو سبرينغ. دونك هذه سي اون ستاند وان ابليكيشن، ça veut dire انه لابليكاسيون هي بوحدها فيها كل شيء. دونك ما تحتاجش انك تبقى اشاك فوا تعيط على حوايج اخرين، اللي كيف انك تيشوليزي لي موديل او بيان لي موديول اللي كاينين في لابليكاسيون elle-même. دونك نتمنى انكم فهمتوا هذا العجب هذا، فهمتوا هذه لي ديفينيسيون. انا غادي نخدم لا فورماسيون بلا مانيير امريكان، ça veut dire ما كاينش لي ديابو، غادي نحاول نشرح لو ماكسيموم كوم سا. الا عجبتكم هاد لا ميثود خليوها لي في الكومونتير، ما عجباتكمش نرجع لا ميثود فرونسي، ça veut dire انني ندير كيلكو سلايد كوم سا ابري نخدم في الكو. دونك الا كان عندك ان بروبليم في الديماراج ديال البروجي، دونك غنوريكم كيفاش. اول حاجه ديرو بور ايفيتي كاع لي بروبليم، كتجي كليك دروا غان ايز وكتكليكيو على مافين كلين. ملي كتكليكو على مافين كلين كيكليني لو بروجي، وابري كدير مافين انستال. كليكيو على مافين انستال. دونك لا بروميير ايتاب سي مافين كلين مافين انستال. انا ما بغيتش ندير هاد لي دوز ايتاب باش ما ياخذش لي عاوتاني الوقت باش يكليني لي لو بروجي وباش يريكوبيري لي ديبوندونس. دونك الترويزيام ايتاب كيف ما كتشوفوا انه déjà عندي le serveur ou bien le conteneur web Tomcat, ça veut dire serveur HTTP déjà intégré. Donc pour démarrer le projet, il suffit de cliquer sur Spring Boot App. غادي نحاولوا نقراو شويه الكونسول. كتشوفوا دابا انه مشى كيكري لو بروجي اكسيتيرا، ريكوبير ليا لو H2 ça veut dire la base de données اللي كان يوتيليزيوها في ديفلوبمون اكسيتيرا. ديمارا ليا توم 4 كيف ما كتشوفوا. دونك هو ديجا كي يوتيليزي لو توم 4 انتيغري، وها هي لو نيميرو دو بور. دونك بور لو ديماري غادي ندير لوكالوس 8080. نورمالمون فوالا il a bien récupéré les choses. لحد الان كلشي مفهوم، مي غادي نحاول نكريي سولمون واحد لو بتي كونترولور جوست بور فير هيلو وورد. باش نشرح لكم كيفاش كنكريو ان كونترولور، كنكريي اون سامبل كلاس كي سامبلو كونترولور، غنسميها هيلو وورد كونترولور، هيلو وورد كونترولور. وهنا غادي ندير ريست كونترولور، ça veut dire un contrôleur rest. غادي ندير public string get hello world، وغادي ندير return hello world. وهذه غادي نريكوبيروها بالجيت mapping. get mapping ça veut dire quoi؟ ça veut dire انا نشرح لكم، نكتبها ونشرح لكم. hello. دونك اشنا هو هاد الكتابه اللي كتبت، اشنا هو هاد العجب هادي؟ هو ان كونترولور. ça veut dire quoi ان كونترولور؟ ça veut dire واحد الكلاس في السيرفر اللي كتريكوبيري دي روكيت وكتروتورني دي ريبونس. دونك هذا سي ان ريست كونترولور، ça veut dire انه غنجيري دي روكيت ريست، يعني كندوي على الجيت البوست ديليت اكسترا، سون دي روكيت اتش تي تي بي. دونك جيت مابين ça veut dire quoi؟ ça veut dire انني غنريكوبيري لا روكيت بالجيت، وفي سلاش يعني اي حاجه فيها سلاش هيلو غدوز من هاد لا ميثود، وانا هنا غادي نريكوبيري جوست الوورد، يعني غنريكوبيري جوست واحد لو سترينغ جوست بور افيشي. هنايا غندير هيلو باش تشوفوا هيلو وورد. دونك هذا سي ان بور لوي سي ان اوبجي جيزن، حيت هنا كنخدموا لحد الان دي اوبجي جيزن، مي سي جوست بور فو مونطري ان بتي كونترولور. يعني هنايا اشاك فوا الا درت باغ اكزومبل هيلو بحال هكا غيقول لي ان اليو ار ال ما كاينش، يعني ما كايناش اون ريبونس. دونك بور لوي هذا اي حاجه كتكتب هنايا سي اون روكيت جيت، دونك كدوز من هنا فيها سلاش هيلو، ça veut dire انه فوالا هذه هي لا ميثود اللي غتريتيها. هاد لا ميثود اش كدير؟ ما كدير والو، كتغوتورني جوست ان ميساج فوالا اي لافيش. دونك لحد الان لو بروجي اي بيان كونفيغوري، خدام مزيان. هادشي اللي كاين في هذه الحلقه. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لي 4 ديفينيسيون. دونك لحد الان يلا هرينا لو فريم ورك. بغيتكم غير تفهموا اشنا هو لو بروجي سبرينغ، اشنا هي سبرينغ بوت، اشنا هو لانفيسيون دو كونترول، لانجيكسيون ديبوندونس، راد اي ستاند وان ابليكيشن. الا فهمتوا هادشي دونك راك فهمتوا لو برينسيپ اللي مبني عليه سبرينغ. دونك كيف ما قلت لكم هادشي اللي كاين، هضره خفيفه ظريفه، سي جوست بور فو دير فوالا لا فورماسيون سبرينغ راه بدات، وفوالا ما تنسوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.